شغلتنا نحن السوريين حكاية طويلة. زمان جمال عبد الناصر كان يحكم سوريا، قال أنا اللي بده يهود يطلع من البلد بس يسقط الجنسية يتنازل عن أملاكه يسافر. فكتير عالم بلشوا قدموا الطلب يعني، وعمي قال يلا نحن بدنا نقدم الطلب وانتو كمان. هذاك الوقت كان لسه ابوي له شهر ميت. بوقتها اخذنا اخي اللي من ابي من مرت ابي يعني، كلتنا تصورنا وسوينا الاوراق كل شيء. بقى في منهم جاهم الطلب وفي منهم على حظنا انقلب الحكم، صار انقلاب على جمال عبد الناصر. هذاك الوقت نحن كنا صغار يعني، بس بتذكر الوضع كله. اسمي الحقيقي بسمة، بالعربي بيقولوا بسمة، بس أنا بعدين هون تغير اسمي. أنا انولدت بالقامشلي. شلون كانت الحياة اليهودية أول شيء بقامشلي؟ يعني كان في مخابرات براقبوكم ولا؟ معلوم. وصفي لي كيف الحياة كانت. طلع الحياة نحن كل وقت كنا ما كنا يعني نتقارش بشيء مشان ما نزعج الحكومة. نحن كنا نخاف من الحكومة مو من الشعب. الشعب كلهم جيران بالحارة بنحب بعضنا ونلعب مع بعضنا الأولاد وهي، بس الخوفة كانت من. أنا بتذكر من كنت صغيرة وقت اللي اجا قرار الضابط كان مسيحي يعني، اجا قرار قال بده يذبح اليهود كله. هذاك الوقت يمكن كان عمري 5 سنين 6 سنين، ما كان في 6 سنين. كنت ابرك هيك على اجر امي يبكوا النسوان وابكي معهم هيك، كنا صغار بنخاف. قال بده يذبح كل اليهود. بتعرف هونيك مثلا انتوا ايش بتقولوا على الحوش؟ ارض ديار يعني. بنقول ارض ديار، كان كل واحد غرفه عنده. بقى في محلات بحاره اليهود مثلا، في هون بنفس الدار في مثلا عائله مسيحيه، في عائله مسلم، في عائله يهود بنفس الدار ساكنين. بقى عطوا خبر كل المسيحيه والاسلام يطلعوا يروحوا يسكنوا غير مكان. ليش؟ كل باب الحوش تبع ارض ديار حطوا عليه نمره حمراء، حطوا نمره حمراء مشان يعني يذبحوا اليهودي، يعرفوا ان هالبيت فيه يهود بس. اي عم بقول لك يعني عفداه، حقيقة يعني حقيقة. فالرجال كانوا يروحوا على الكنيس صايمين ويصلوا، وكان يفتروا على التراب قد ما يدعوا لربهم، بس اني هالجزيرة هالشي يروح من علينا يعني اليهود. ما فات فيها 6 7 ايام هذا الضابط مرته واولاده كنا ما بعرفوا وين يسافروا بالطيارة، واحترقت الطيارة، احترقت الطيارة، واحترق اولاده، واحترقت مرته. حتى هونيك نشروا بالجرايد ان اليهود دعوا عليه. طيب ولاي من حقنا ندعي عليه. فهذاك الوقت الحوق راح خلص يعني، تشحررنا. قول اتجوزت بس ما كنت مبسوطة يعني. اتجوزتي وعمرك 14 ونص؟ ولا بعرف شو الجيزة ولا بعرف شو، ولا بفهم شي من الدنيا. بس يعني مثل ما يقول ما كنت أعرف شلون بدي أساوي تاي يعني. أنا رحت عن بيت حماتي كانت متقاعدة، ما كانت تشوف ضريرة، وبنت حماي كانت يوم 2 3 حماتي تقول لي يلا لازم تقومي تشتغلي مع بنت حماكي تسوي هيك.
بروح بقول لها شوفي ليلي ايش اسوي شلون. كانت حياتي معهم صعبة كتير، يعني ما قدروا ظروفي ولا عملوني كأنه لسه صغيرة لسه هيك، يعني ما قدروا. كنت كتير معذبة معهم. بعدين قل الحمد لله، سنة ورا سنة سنة ورا سنة تعذبت معهم. بعدين أخذت أولادي ورحت لحلب. بعدين نحن كنا صغار، أمي كان عندها 4 بنات، كنا صغار، أبوي توفى، فأخوالي كلهم نزلوا لحلب، قالوا لها تعي جيبي بناتك وتعي انتي كمان هون لحلب. فأخذتنا ورحنا. بلشت العالم تهرب، كل جمعة بيروح كم عائلة. تهرب لوين؟ تهرب لتركيا، من تركيا بيجوا على إسرائيل. كمان أمي قالت لمرت خالي كمان أنا وبناتي بدنا نجي معكم، يعني نهرب معكم. فكان يخافوا كتير يحكوا واحد للتاني مشان ما يصير شوشرة وما ينمسكوا، الحكومة لا تمسكهم. كان في خوف إذا يمسكوهم الله يستر بيضيعوا. فلما هربوا ما حكوا لنا، إلا سمعنا قال هربوا راحوا، يعني بيت خوالي والولاد والكل. فنحن أختي الأكبر مني قالت لأمي لا تزعلي، نحن بدنا ندبر راسنا. أنا بدي أروح عند المهرب. المهرب كان ساكن بالحارة. يهودي كان ولا؟ لا ما كان يهودي، بس إني كان مسيحي. اختي راحت عنده وبازرت معه شقد بده مصاري، واتفقت معه يعني لما اجى الوقت مشاننا يعني الدور، قال له بكره بعد الظهر يوم الاحد بتكونوا جاهزين. ونحن قبل من هيك ب20 يوم كان في جماعه بده يسافروا بالباسبور، يعني قانوني. طب صارت، هو كان الحكي اختي حكت معه كان يوم السبت، قال له بكره يوم الاحد بعد الظهر بتكونوا جاهزين. صارت يوم السبت بعد الظهر اجت عليه اخباريه المهرب، اجوا طلعوه من بيته. والله سمعنا قال المهرب انمسك. اي صارت كمان كانت بعد كم سنه يعني عم بيهرب ويهرب لبين ما نحن اجى دورنا، كان اخذ وقت كثير. فاللي الجماعه اللي راحوا بالباسبور اللي حكيت لك اول كان عندهم يعني من تقرير من جمال عبد الناصر اني مسموح. بعدين وقف السفر، قبل هن رادوا بقى يروحوا قبل ما يقولوا لهم هاتوا الباسبورات، كانوا يعني بالخطر. فأمي ايش ساوت؟ قالت لاختي يلا طب كل اغراضنا الفرشات والثياب والهاي، وبعطيه مصاري وببعته معهم ياخذون على تركيا، ونحن لما نهرب بنروح على تركيا بناخذ كل اغراضنا، مشان اذا جينا هون ما نضل هيك على الارض، يعني بيكون عندنا لبس وفرشات. فرشات كلهم كانوا صوف، يعني شيء كويس. وما قدرنا نهرب، ما مسكوا للمهرب وضلينا. امي من زعلها الاغراض كلها راحوا، ضلينا على الارض. بدها تجي الشتويه ونحن كلها بنات، يعني امي مرضت يعني ما كانت تحسن بقى تقوم على حيلة من زعلها. والله اجت مرت عمي شافتها هيك قالت يلا بدكم ترجعوا على القامشلي. هي اذا امكم ماتت انتو بنات هون وين بتضلوا؟ والله رجعنا. لما رجعنا يمكن انا كنت بنت 14 سنة هيك، ما في اسبوعين 3 كنري طلعت مع رفقاتي شوي بدنا هيك نشم هواء. شافني جوزي قال له لأبوه بدك تروح تطلب لي بنت اسحاق بصله. انا لسه صغيرة، لبين ما يطلبوا لبين ما يقرروا وقتها انا ما سألوني كمان.
يعني ما في رأي. بنت 14 سنة شو بدها تقرر؟ لبين ما اعتمدوا، لبين بدها يعطوني، امي بدها تسأل اولاد اخوها واخي الكبير وابن عمي وهدول. راح مشي 6 اشهر هيك، يعني صرت بنت 14 ونص هيك صرت تقريبا. قالوا يلا ليش لا، في عنا بالدار كتير بنات، واجا نصيبة والشاب وحيد لأهله ومدلل. تعرف العائلات شلون كان يدللون الحكوية يعني كلها. جوزي ما كان يرضى، قلت له لا يرضى، أنا بدي أخذ أولادي وأروح على الحلب. أنا يعني كنت كتير عم بتعذب، وهونيك ما في طلاق. قول والله أخذتهم ورحت على الحلب بعدين الحمد لله. هونيك يعني أنا أولادي الأول كل سنة جبت ولد، كل سنة. بعدين يعني البركة لما صرت عمري 20 سنة كان عندي 3 أولاد. طلعتي لحالك انت والاولاد؟ أنا والأولاد. كم ولد كان بلا عندك؟ خبر جوزي، كلهم أولادي هدول. البنت الصغيرة كان عمرها 3-4 أشهر. كم واحد كان؟ البركة 4 صبيان، ولا ينحسبوا مع بعضهم مع امرأة في 6 بنات. وكمان هونيك بالقامشلي البيت إلي انهدم والأب ما سأل. فأنا بنتي كان عمرها شهر أخذتها ورحت لحلب، دبرت بيت. وهونيك في جماعة أصحابي ساعدوني، أخذت بيت بالأجار، وطلعت أولادي وطلعت من القامشلي لحلب مثل هربة. حطيت ابني آفي مع الشوفير اللي بده ياخذ، ما كان ضل عنا غير شوية فرشات وما فرشات، بس كل الأغراض وقعوا مع البيت. جماعة مسيحية بنوا، حفروا الحيط طلع تحته حجر، الحجر وقع. وأنا كنت ولداني لي 10 أيام. بالليل وش الصبح شفت الضوء انقطع والبيت عم بنهز. بنتي اللي صغيرة اللي ولداني مسكتها من هون، وكان ابني عمره 2 جنبي كان مرضان هيك. مسكتهم هيك من صدرهم، وأنا وقفت من التخت نزلت وقفت تحت، ومسكت واحد هون وواحدة هون هيك، وصيحت أفلو جارتي من ورا بيتنا مسلمة، اجت على صوتي دخيل الله قولي اصر ان شاء الله مو وحده من البنات وقعوا مع سطوح. قلت لها لا الحمد لله. ليش؟ لما بالليل كان يدرسوا الفحص للامتحان كان يتاخروا يروحوا يجوا يدرسوا. حسبت اني وحده من البنات وقعوا من السطوح. لما شافتني اخذتهم من ايدي، طلعنا على الارض ديار. البنت اللي عمرها جمعه التراب بأنفها وبتمها وباللفة تبعها والبيت نصه راح لتحت بس، والتخت قفله انطعج، الخشب كله وقعوا عليه. كيف صار هذا؟ مو عم بقول لك الجيران من ورا بيتنا هدوا بيتهم، كان بيتهم قديم يعني أرض ديار، هدوه بدهم يساووا بناية، وحفروا بده يحفروا قبوان. وكان في حجرة كبيرة فرشة بيقولوا لها هيك، سحبوها من تحت صار انسحب من تحت البيت، والبيت بدي ضل على الهواء ونحن ما بنعرف هن ورا بيتنا يعني بشارع الثاني. شغلة كبيرة هاي، عشان أنا رحت لحلب زي قصة ما بتنحكي.